بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم إخواني أخواتي. أود أن أشكر جميع المشتركين في القناة الأولى، وهذه القناة إخواني قناة تجريبية أو قناة احتياطية، قناة احتياطية تابعة للقناة الأولى. أقوم بإنزال فيديوهات جديدة لم تنزل في القناة الأولى. إذا إخواني، كل من يشاهد هذا الفيديو ليس أمرا إنما فضلا منه أن يشترك في هذه القناة الجديدة الاحتياطية لكي يصله أي فيديو جديد أنزله. إخواني، اليوم سأقوم بشرح ايردروب جديد. هذا الايردروب إخواني مشروعه في تعدين عملتين، العملة الأولى عملة المينيرو وعملة يوتون. إذا هذا المشروع إخواني مقره الأساسي الذي يقوم له يوجد في أرض الواقع معدات التعدين في سنغافورة، ويقوم بنشر هذا المشروع في شرق آسيا، في الفلبين، كذلك ماليزيا، في عدة مدن في شرق آسيا إخواني. هذه خلاصة فقط لفكرة هذا المشروع الهام. إذا لاحظوا إخواني، يعدن المينيرو تفاصيل التعدين، يقول أنه سيستعمل معدات جديدة تقوم باقتصاد الطاقة، ويقوم بتقنيات أخرى تكون أحسن. إذا إخواني، معدات التعدين، هذا المشروع إخواني مشروع على أرض الواقع حقيقي. إذا يهدف إلى تعدين العملتين التي قلت، وكذلك في اقتصاد الطاقة. إذا هنا الدول التي كل شهر يدخل إلى مقر سنغافورة في أول سبتمبر تم دخوله إلى إندونيسيا، يعني أنه قام بنشر هذا المشروع أو قام بتشهير هذا المشروع في هذه الدول، ثم ماليزيا، ثم بعد ذلك تايلاند، فنلندا، فيتنام. إذا يقول أنه في ديسمبر 2019 سيتم تعدين كوتيون. هذا بالنسبة لفكرة هذا المشروع إخواني. هنا توزيع هذا الرموز التي يقوم بتوزيعها للتقسيم. هنا التيم والأيردروب وغير ذلك. هنا تفاصيل أخرى على هذا التوكن، العملة حول شركة تشغيل. إخواني، سأضع لكم رابط هذا الموقع رأسي في الديسكريبشن لتتصفحوا جيدا. فهو مشروع إخواني جيد، أنه في التعدين لعملة مينيرو، وهي عملة قوية إخواني. إذا ما علينا فقط أن نذهب إلى ايردروب. يقول أنه ل20,000 مشترك فقط سيعطي 500 عملة ريب أو توكن إخواني. إذا ريب عملة رمز هذا المشروع الايردروب يسمى ريب كولو، ريب جلو، رمزها REB، ما يعادل إخواني 0.11 إيثيريوم. قمت بتحويلها إلى الدولار، تعادل تقريبا 26 دولار، وكل إحالة 50 REB، ما يعادل 2.5 دولار. إذا فسارعوا إخواني في التسجيل في هذا الايردروب. أظن إخواني 95% أنه سينجح هذا المشروع، بما أنه فكرته التعدين ويوجد في أرض الواقع، والتيم أغلبهم من سنغافورة. لا أظن أن هذا المشروع سيفشل إخواني. إذا سارعوا إخواني. إذا ما علينا فقط، لدينا بعض المراحل إخواني. هذه المراحل كما تشاهدون فيها مراحل أساسية توضع نجمة، وهناك مراحل ثانوية لا توجد هنا. إذا نقوم أولا بالمراحل الأساسية. نضع الإيميل هنا FB Link. هنا إخواني FB Link join our partner FB and share link.
FB لينك شير لينك لايك شير. إذا نضغط هنا على أحد هذا الفيسبوك أو بالثلاثة، نقوم بمتابعتهم ثم نقوم بلايك مشاركة بالثلاثة إخواني. الأولى متابعة لايك مشاركة، متابعة لايك مشاركة، متابعة لايك مشاركة. الذين قمنا به نأخذ واحد منهم الذين قمنا به المشاركة، لأن الاثنين على ما أظن أن هذه الاثنين فهما مجموعات نرسل لهم طلب الاشتراك. إذا نأخذ الأول إخواني، هذا الأول نأخذ عنوان المشاركة واضح الذي قمنا به لايك ومشاركة، ثم نضعه هنا كما تشاهدون. وضعت عنوان المشاركة في بانر، بمعنى نضغط على لايك في أحد البانرات وخاصة بالذكر الأولى، لأن الاثنين عبارة عن مجموعة نرسل لهم قبول الاشتراك. هنا تويتر ايد، نذهب الآن إلى تويتر. هنا يقول نتبعهم على تويتر ثم تغريدة بإدخال 5 أفراد. نضغط هنا تنبثق لنا واجهة تويتر الموقع أو العملة ريب يلو. نقوم بالمتابعة ثم نختار البانر الأول أو الثاني ثم نضغط على لايك ثم تغريدة. وفي التغريدة ندخل 5 أصدقاء ونقوم بالتعليق أو نعيد 5 أصدقاء في التعليق واضح. ثم نأخذ عنوان التغريدة أو أولا نأخذ تويتر ID يوزرنيم تويتر نضعه هنا. الآن تيليجرام النجمة تيليجرام نقوم بمشاركتهم في التيليجرام. هنا تيليجرام جروب، نضغط هنا مشاركة تيليجرام جروب واضح إخواني. ثم هنا لدينا تيليجرامين، تيليجرام بارتنير نقوم بمشاركتهم بالاثنين، ثم نضع يوزرنيم تيليجرام واضح إخواني. هنا نضغط هنا تويتر الذي قمنا به في الأول إخواني، هو هذا الأول تويتر، هذا هو هذا نفس قمنا نأخذ تغريدة هنا ثم التغريدة الثانية نضغط هنا على هذا بارتنير، نضغط هنا ندخل في التغريدة 5 أصدقاء ونضع عنوان التغريدة. الآن ميديوم نضغط هنا مشاركة one of an post مليون مشاركة، ثم نضغط لايك لأحد البوستات في مليون، ثم نضع هنا يوزرنيم مليون. ريديت هنا لدينا ريديت، نضغط هنا هو ريديت، هو ريديت. نقوم بلايك ثم فوت ان بوست، نقوم بالضغط على ريديت ثم نقوم بلايك ثم نضغط على السهم الذي يمثل فوت على اليسار، ثم نضع هنا يوزرنيم ريديت. هنا رابط الإحالة يوزرنيم تيليجرام، هنا عنوان إيثر واليت، ثم هنا يقول هل أنت لست روبوت، ثم تضغط هنا ثم تقوم بالضغط على إرسال. وبهذا أنهينا هذا الإطروق إخواني. أتمنى أن يعجبكم الشرح وأتمنى أن يكون مفهوما إخواني. فسارعوا إخواني، أنصحكم بهذا الإطروق إخواني لنحصل على ما يعادل 26 دولار أو 500 عملة من هذه العملة إخواني. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.